چنی گوٹ تو آئے ہوئے حافظ شبیر حسین تلاوت کلام پاک فرمے سے اور ٹائم کو دوستو ملوز خاطر رکھے سو شورائے کرام بھی حفاظ کرام بھی اور سارے دے سارے ٹائم کو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما آمنت بالله صدق الله العظيم